السلام عليكم مشاهدين، كيف كتشوفوا معايا؟ اليوم خرجنا شوية نبدلو، خرجنا للطبيعة كيف كتشوفوا هنايا الربيع تبارك الله. يعني ديك الأجواء هنايا وهاد البلاصة هادي زوينة بزاف صراحة. خرجنا بنهبط الجو بنادم دائما في هاد الحجر الصحي يكون دائما في الدار، دائما الواحد يبدل الجو شوية خصوصا في هاد الربيع هذا كي كتكون الأجواء زوينة صراحة وتكون الشميشة، وقررت قلت نتقاسمها معاكم علاش لا. نتوما شوفوا معايا البنات هنايا كامل هاد البلاصة هادي غزالة فيها بلايصات إلا بغيتي تجلس وربيع، وكاينين ناس بزاف الفوق فين كاين ربيع باقي غنصورو لكم ان شاء الله. كاينين فيه الناس بزاف، شوفوا معايا هذا المنظر هذا، هاد الطبيعة هادي غزالة، الأجواء هنايا غزالة بزاف صراحة، كتحس بالراحة وواحد الأجواء زوينة صراحة، ترتاح النفسية ديالك كترتاح في هاد الأجواء هادو وهاد الطبيعة هادي. كتشوف نمشيو هنا كيف كتشوفوا، غدا كنصور لكم كل شيء، نشارك معكم كل شيء صراحة. انا ارتحيت بزاف في هاد البلاصه هادي صراحة، ما تبقايش تخرجي من هاد الربيع وهاد الطبيعة كلها بنادم كيرتاح وكيبدل الجو. كاينين بلايصات اللي بغا يجلس مثلا، كاينين بلايصات هنايا اللي بغا يجلس جالسين فيهم ناس مثلا، كاينين يعني واعرين هاد البلايصة هادي. شوفوا الربيع تبارك الله، شوفوا هنايا الوريدات والربيع تبارك الله ما شاء الله. شوفوا الأجواء هنايا البنات ما نعاودش لكم، مع الريحة ديال داك الربيع وداك الورد كامل وداك الشيء صراحة ما عندي ما نقول، زوينة بزاف وصافي. المهم البنات هاد البلايصة هادي كاينة في كازا، الا كتسمعوا فين كاين تقريبا قريب هاد البلاصة هادي فين كاين، فين جا المستشفى ديال الشيخ زايد قريبة ليه. صراحة نشوفوا هنايا هاد المنظر هذا شوفوا هاد البلاصة هادي، انا غادي نرجع نصورها لكم مزيان. شوفوا هنايا فين كتشوفوا هادو هنا السميات. فوق كامل البلايصة هادي غزالة، انا نرجع نصورها لكم مزيان. حمقتني هاد الشكل هذا.
شوفوا كي جات، وفي نفس الوقت اللي بغى يجلس هنايا تحت هنايا كاينة بليصات فين تجلس. شوفوا كي جات واعرة واعرة صراحة، زالة في الشكل ديالها ولا. شوفوا الطبيعة والربيع. ما كنخرجوش مازال بزاف، وكثرت هاد الوباء هذا كنكونوا في الدار، علاش لا بواحد يكون غير جالس يخرج يتحرك شويه في الطبيعه، يبدل شويه الجو، ما يبقاش غير في الدار. في الدار راه الواحد كيقنط لا اله الا الله. الربيع تبارك الله سيرات كبير يعني، والوقت كامل هنايا الدنيا كاملة خضراء وتبارك الله. سميت هذاك شنو داك الطيور؟ ما عرفتش. النورس، نورس. هذاك هو ديال البحر. كتشوف نمشيو.
واه شوف البيع. المهم البنات كيف كتشوفوا هنايا الناس عرفتي كلشي تبارك الله خرجوا الربيع، شي خرجوا وليداتهم، شي يدلجوا. هاد الشي اللي كاين البنات، هذه هي الخريجة ديالي اليوم شاركت معاكم، كنتمنى انكم تعجبكم وديروا لي لايك وكومونتير، ما تنساونيش البنات اللي باقي ما مشتركاش في القناة تشترك، وشكرا لكم بزاف. هاد الشي اللي كاين البنات.